تم إطلاق واحد القنبلة خلال هذا الأسبوع من طرف فتاة بنت عقيد عسكري بالمغرب، تحتات على الوالد ديالها، تم الاغتيال ديالو، تم قتله، ما عرفناش. ولكن عموما تحدثت بأن من قام بإعطاء الضوء الأخضر للاغتيال ديال هذا العقيد العسكري هي الزوجة ديالو، اللي بالمناسبة هي الأم ديال البنت. شنو هو السبب؟ أو من بعد يعني الأخذ والرد وغيرها، انتهى الأمر إلى أن الزوجة ديال هذا العقيد العسكري كانت في علاقة اللي هي خارج الإطار ديال الزواج، علاقة جنسية مع ماذا؟ مع مسؤولين اللي هي كبار. ومن بعد ما أن الآخر يعني اكتشف حقيقة بأنه تم التأكيد عبر كذلك يعني الفتاة بأن كانت العلاقة ديالهم سيئة وكانوا صافي يعني اتفقوا على الطلاق وغيرها. من بعد ما اكتشف الشخص وغيرها، يمكن بأنه هددها، يمكن كذلك بأنه يعني قام باستفزازها أو غيرها من الأمور. ما تقبلش العشيق ديال هذه الزوجة ديال العقيد العسكري، ما تقبلش هذا الأمر، ثم قاموا بتدبير عملية ديال الاغتيال ديالو، ديال القتل ديالو. ما يحبش الأمر في هذه المسألة. وكان يحبس هنايا ويتم فيه ترتيب الجزاءات، وأن الزوجة تمشي للحبس، وأن كذلك يعني هاد يعني العشيق ديالها اللي هو أحد كبار المسؤولين داخل المغرب يتم كذلك التحقيق معه ويدخل الحبس ونعرفوا شنو هو السبب والحيثيات. لا لا لا، تم تغيير الواقعة بشكل هو عام. ما دار ليه لا تشريح طبي، ما تفتح فيه لا، ما تفتحش فيه لا يعني بحث قضائي لا أي حاجة. عقيد عسكري داخل المغرب، الزوجة ديالو عشيقة ديال مسؤول اللي هو نافذ داخل المغرب، قاموا اتفقوا على القتل ديالو بطريقة أو بأخرى. تم يعني طمس الموضوع، والشهادة الطبية هو موت اللي هو عادي في واحد مدى في حادثة ديال سير، صافي انتهى الموضوع. إذا كان هذا جيش لا يحترم فيه العقيد العسكري، لا في الشرف ديالو، لا حتى في البحث القضائي ما تحترموه، لا في الشرف ديالو، يعني أنه يتم استغلال، وهذه راه قلتها سابقا، بأنه يتم الاستغلال ديال ماذا؟ ديال الزوجات العسكريين من طرف الضباط الأعلى مرتبة. إياه أنا نأكد هذه المسألة، يتم استغلال من طرف الضباط الأكثر، من طرف يعني الاستغلال ديال الزوجة ديال الجندي ديال أي كيفما كان. الزوجة ديالك زوينة غادي يديها لك الضابط، غادي يستغلها جنسيا وعلى عينك، وما تقدر دير حتى شي حاجة. ولكن المسألة تطورات إلى المسألة ديال الاغتيال ديال العقيد العسكري، ثم لاحقا ما غادي تفتح فيها بحث قضائي وغادي تطمس هذا الملف. وأكثر من هذه المسألة بأنه يعني غادي أكثر من هذه المسألة بأنه يعني الابنة ديالو تتحاول في أكثر من مناسبة بأنها تقوم بفتح هذا الموضوع، ودعوة النيابة العامة إلى فتح يعني ملف وكذلك يعني التصريح الطبي وغيرها، وتتمتنع القضاء على أنه يقوم بهذا ماذا؟ يقوم بهذا الإجراء. إياه الإخوة والأخوات، لدرجة أنها جاءت للإعلام. إذا كان الواقع ديال العسكري المغربي هو هذا، جزء منه هو هذا. Vous aussi trouvez le bien immobilier qui vous ressemble. Le Bon Coin, le bon pour tous. Découvrez maintenant. بأنه.